مرحبا، كيفكن؟ شو أخباركن؟ رجعت لكم أنا حياة بوصفة صحية وكيتونية جديدة. وصفتنا اليوم وصفة ولا ألذ من هيك. وصفة كيكة السنيكرز للكيتو دايت، وصفة سهلة ولذيذة مثل ما عودتكم دائما وجديدة، ورح تحبوها إن شاء الله. وأهم شي إنها كيتو دايت. خلونا من دون ما نطول نشوف مكونات هالوصفة اللذيذة. بحتاج ل3 حبات من البيض، 50 جرام من الزبدة الحيواني، 200 ميلي من حليب اللوز، 120 جرام من طحين اللوز. هذا الطحين أنا جبته من الليدل، هذا هو اللي استخدمته. نص كوب من الفول السوداني غير مملح، رح أطحنه ناعم. و4 معالق من سكر الأرسريتول أو الإكسليت أو الستيفيا مثل ما بتحبوا. معلقتين كبار من الكاكاو الخام، رشة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من النسكافيه، معلقة صغيرة من الفانيلا السائلة، وظرف من البيكنج باودر. أول شي رح أحط البيض مع رشة الملح مع الفانيلا بالميكسر. بخفق المكونات مع بعضها كتير منيح. بس ينخفقوا ببلش ضيف المكونات التانية. ضيف عليهم السوائل اللي هو حليب اللوز. طبعا الزبدة ممكن تذوبوها، إذا ما كانت بحرارة الغرفة ممكن تسيحوها بالميكروويف، وممكن إذا كانت بحرارة الغرفة فبتذوب مع المكونات على السرعة العالية فما بيأثر. بخلطهم كتير منيح مع بعض. بعدين بلش إني ضيف المكونات الجافة. ضفت طحين اللوز وطحين فول سوداني. طبعا مثل ما قلت لكم نص كوب فول سوداني طحنته بالمطحنة ناعم. ضفت الكاكاو والنسكافيه والبيكنج باودر، ورح أضيف كمان رشة صغيرة من الكربونات الصوديوم إذا متوفرة بيكون أحسن لحتى الكيك ينفش عندي أكتر، ومعلقة صغيرة من الخل. بخلط المكونات كتير منيح. بعدين بدهن القالب يلي بتساوي فيه كيكة السنيكرز بالزبدة، وبعدين بصب عليه الخليط. بعد ما خلص بدخل قالب الكيك على الفرن. طبعا الفرن محمى عندي من فوق ومن تحت على درجة حرارة 180. أخذ معي بالفرن تقريبا 25 دقيقة لحتى استوى. بختبره طبعا بعود ثقاب لأنه ممكن من فرن لفرن يفرق. بعد ما اختبره اتأكد انه عندي صار ناشف تماما، ما لزق شي على عود الثقاب، بطلعه بخليه ليبرد تماما، يعني شي ساعة زمان. بعدين بحضر الطبقة الثانية. بدي 200 ميلي من الكريمة السائلة، 3 معالق من الجبنة الكريمي، 100 جرام من زبدة الفول السوداني، وطبعا سكر الإكسليت، أو ممكن تستخدموا الأرسريتول ما بتفرق. هلا أول شغلة حطيت الكريمة السائلة اللي هي 200 ميلي مثل ما قلت لكم. بس تقرب تنخفق عندي، يعني تجهز عندي الكريمة، تقرب إنها تمسك مع بعضها، ببلش إني أضيف الجبنة. بحط 3 معالق كبار مقوبعين من الجبنة. الجبنة الكريمي هي أنا جايبتها من الليدل، كتير لذيذة وظريفة. ممكن تستخدموا الفيلادلفيا إذا ما كانت متوفرة، ما في مشكلة. بعدين ببلش ضيف 100 جرام زبدة الفول السوداني. هلأ إذا بتحبوا طعمتها تكون أقوى فممكن إنه أنتوا تحطوا كمان أكتر شوي فول سوداني، ما بتفرق، بالعكس كتير طيبة. هلأ صارت عندي بهذا الشكل. طبعا هون الكيك برد عندي تماما. بحاول إني ثقب قالب الكيك وبسقيه بالقهوة الباردة، الإسبريسو، أو ممكن قهوة سريعة ذوبان. هلا هاي الحركة اختياري، اللي ما بيحب انه يسقيه بالقهوة كمان على راحته ما في مشكلة. بعدين بضيف طبقة الكريمة وبحاول اني زبطها على قد قالب الكيك. بعدين بدخل القالب حوالي 6 ساعات بالبراد بعد ما زبط شكله مزبوط. طبعا هلا ممكن تستخدموا القالب تبع التشيز كيك، ممكن القالب اللي بدكن اياه جات البايركس اللي بدكن اياه، بس انا حبيت استخدم هذا القالب. هلا للطبقة الثالثة رح استخدم 20 جرام من الزبدة، 200 ميلي من الكريمة السائلة، معلقتين من سكر الإكسليت، و100 جرام من الشوكولا ال85. ممكن تستخدموا 90 أو 95 مثل ما بتحبوا، ما في مشكلة. هلا أول شي بقلب الطنجرة حطيت الشوكولا، قطع الشوكولا مع الزبدة مع الكريمة مع السكر. هلا أنا حسيت إنه معلقتين سكر إكسليت كانوا كافيين. إذا بتحبوها حلاوتها أكتر ممكن تزودوا أكتر.
حطيتها على نار هادية كتير وبلشت إني حرك المكونات مع بعضها. بس تدوب عندي الشوكولا برفعها من على النار، ما بدي إياها تغلي أبدا. مجرد ما تدوب الشوكولا برفعها، بصير بحركها لحتى حسها امتزجت تماما مع الكريمة، يعني صار عندي جناج نظامي بهذا الشكل. هلأ طبعًا أنا حسيت إنه لسه في بخار عم يطلع منها، فضليت عم حركها لحتى بردت عندي، لإني أنا ما بدي صبها سخنة فوق الكريمة فبتدوب عندي الكريمة. هلأ فوق الكريمة حطيت الفول السوداني مجروش، يعني أنا ما خليت الحبة كاملة متل ما هي، حطيته مجروش كسرته شوي، حطيته فوق الكريمة وبعدين صبيت فوقه الخليط. هلأ صبيته بهي الطريقة لحتى إذا في كان في شوية سخونة ما تدوب عندي الكريمة. هلأ بحاول وزع خليط الشوكولا جناج الشوكولا على كل القالب، وظبط شكله بمعلقة أو بأي شي عندي إياه أنا متعودة عليه. بوزع الخليط كتير منيح فوق القالب وبعدين بدخله على البراد حوالي ساعة أو ساعتين بس تجمد الشوكولا وصار عندي القالب جاهز. طبعا هلأ بحرر أطراف القالب اللي عندي لحتى أقدر إني فكه مزبوط. بس فكيته صارت عندي الكيكة جاهزة. شايفين منظرها ما أحلى؟ انتوا شو رأيكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات، وإذا جربتوها كمان اكتبوا لي بالتعليقات. هي أول قطعة قسمتها، شايفين ما أحلاها؟ طبعا هي رح طعميها للولاد لأني أنا ما بحب الطرف، رح أقسم لكم قطعة جديدة لحتى يبين عندكم منظرها مزبوط. عن جد كيكة ولا ألذ من هيك، أنا فاجأتني وسبقت توقعاتي. يعني توقعت إنها تطلع طيبة بس مو لهالدرجة، كتير كتير طلعت طيبة وطعمت طحين الفول السوداني كمان اللي موجود بالكيك كمان، واللي موجود وزبدة الفول السوداني اللي موجودة مع الكريمة عطتها طعمة رائعة. إن شاء الله إذا جربتوها رح تعجبكم. ولا تنسوني من اللايك والشير والاشتراك بالقناة. بحبكم كتير. باي باي.